هاي بنات، حلقة جديدة من مكياج وبنات. كالعادة شنو؟ لازم أذكركم تسوون سبسكرايب حق قناة ميبلين نيويورك ميدل إيست، وبعد تتركون كومنت بالإجابة حق السؤال اللي راح أقوله بعد شوي. أما الحين راح أقول لكم ضيفنا منو. شخص شغله حيل نظيف، يعني نظيف لدرجة تعبكم. زين، ومبدع مبدع مبدع. تبغوا تعرفون منو؟ راح أقول لكم عنه بعد شوي. وضيفي صار موجود. هنداش. هاي. مرحبا لجين، كيفك؟ اهلا، تمام، منورنا بالاستديو. كثير متحمس اني انا هون. اخيرا جيت. لوكات عن جد. يس. صرنا زمان عم نحكي بالموضوع. شفت؟ بس هيني هون. الحمد لله. متحمس. انا حيل متحمسه، ابي اشوف شلون كذي شغله نظيف، وعندك سيجنتشر لوكس عجيبه، فابي اشوفهم منك الحين. احنا مزهبين لك الشارت. انا ادري ان انت تحب ترسم كثير. انا بلشت بالرسم. نايس. بدايتي بالرسم، واكثر شيء بركز على الوجوه. من متى بلشت بالرسم؟ انا صغير، وانا يعني وقت المدرسه وشوي كنت تشوف نفسك اكثر تميل حق رسم شنو؟ رسم الوجوه والعيون. بركز على العيون اكثر شيء. يعني صار لي من شيء 3 سنين بلشت ميك اب مكياج. ما اصدق. من 3 سنين. ما شاء الله، يعني كل هالمهاره وب3 سنين. عشان تعرفون ان صدق المهاره ترى ممكن تنبني. إنزين؟ وانا يعني دائما بركز على الوجوه. فكان كانه شيء كثير طبيعي لي. نايس. بس يعني اكيد الورقه غير عن الوجه. بس اليوم رح فرجيك كيف رح اعمل على الورقه وعلى الوجه نفس الوقت. وهذا الشيء بحد ذاته انترستنج حقي. ليش؟ انا تدري اني شخص اعرف امكد بس ما اعرف ارسم. ما بصدقك. انا اكيد يعني اكيد بتعرفي ترسمي. والله لا. اكيد. بس بدك طلعت وياي بطه. لا، بدك البوش وبدك بدك تلاقي شيء انت بتحبي يا ترسميه او دائما بتفكري فيه. ودائما بيعجبك بالكرياتيفيتي، اشياء هيك. نايس. بس تلاقي هالشيء. انا احب صراحه الالوان والتلوين. الالوان حيل تجذبني، يعني لو تعطيني الوان راح اقول لك. انا يعني انا الالوان مش كثير. اشوفك دائما اكثر شيء ابيض واسود. صح؟ بلشت اكثر شيء ابيض واسود، بس هلا يعني بركز على الالوان. بس يعني بس استعمل لون واحد. بعدين بدخل لون ثاني. فهذا بحس السيجنتشر. إذا بدك تحكي سيجنتشر لوك، يعني تقريبا هيك. أبوي أنا حيل متحمسة حق حلقة اليوم، يعني صدق فتحت عيوني والله على أشياء. إنزين، وصدق يعني بنات عطوا نفسكم فرصة ثانية إذا ما تعرفون ميك اب ولا ما تعرفون ترسمون. أنا صراحة برد أرسم. لازم ترسمي والله. راح أعلمك. يلا ورنا. يلا لا غلطانة فيك. إنزين، فراح نسويهم على عارضة. بس أول شيء راح نسوي لكم إياها على الشارت، عشان لازم نستعرض معاكم فن ومهارة هنداش. فيلا راح أعطيك الحين بريسايز من ميبلين. أوكي. بس أبيك تقول لي شلون تحب طريقة الحواجب بالفول أو موسم الخريف؟ هلا بالفول حسب اللوك، بس انا الحواجب دائما بحبهم يكونوا كثير نظاف. يعني حتى اذا يكونوا غامقين او بدك اياهم خفيفين، بس يكون الشيب كثير نظيف، الشكل دائما يكون مرتب. نايس. اوكي، خلينا نشوف. يلا. وانا بحب ابلش باخر الحاجب. بعدين نفسي اخفف. بالضبط. نشوف شلون يرسم عشان نبوق. قاعد اشوفك انك الحين خلصنا الحواجب. الحين العيون. حيل حبيت الحواجب. شكرا. عرضتها صراحه. مسكينه شنو كانت تغيرت. قبل وبعد. بالضبط. زين، الحين راح نستخدم باليت العيون. وشفت انك طلعت باليت لمينيت. على فكره ترى حده قوي الباليت، والوانه ترى حيل حلوه. شنو راح تحط الوان حق الخريف؟ أنا اليوم رح أسوي سيجنتشر لوك إلي. هو بحب أركز على لون واحد، فنفس اللون على العيون وعلى الشفايف، أو إذا ما بدي أستعمل نفس اللون بستعمل لون غير كلياً.
فرح ناخذ هالباليت الليمونيد كريز. عادي اغشك اي لون احبه واحسه حلو حق احكي لي. الاطفال. شوجر كوتد. شوجر كوتد، صح. هذا اللي طلعت عليه اصلا. أوه، حلو. فكر ركز اللون بالنص. اوكي. تقريبا زي ما انت عامله هلا. ناخذ شوي من اللون. It's very pigmented. حلو. احس الباليت مصممينها هالصوب فول كولرز، هالصوب السمر كولرز، احس تلوق حق كل مواسم. اكيد exactly. حط اللون بالنص. ايش رايك باللون؟ amazing. كثير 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 حلو. حبيت هالاضافه الجديده صراحه حق ميبلين والله. راح اخذ السوبر ستاي مات انك باللون بايونير 20. Let's do it. حبيت اللوك صراحه، متشوقه اني خلصنا. اشوفها على الواقع. وعلى فكره ترى تشابه عارضتنا. انا قصدا يعني عملت الحواجب زي العارضه يلا كثير متحمس. نشوفها على الواقع. يلا. والحين راح نشوف شغلك على عارضتنا لانا. انزين، حبيت الست؟ كثير حبيت الست. اول مره ترى نسويه بس عشانك. لازم توتوريال هلا، توتوريال وميك اب كل شيء. بنات راح نبلش من الفاونديشن للليبستيك، فركزوا معانا اذا تحبون شغل هنداش، اكيد تحبونه. رح نبلش من البرايمر بعدين من البرايمر. فرح اخذ الماستر برايم هايدريتنج برايمر اللي هو برايمر يرطب مرطب عشان لانا بشرتها ناشفه. انا بصراحه بقول شيء، في عند ميبلين 2 فاونديشنز اللي هو فيت مي، والفاونديشن الثاني سوبر ستاي. انا حيل متشوقه اعرف شنو اختار منهم هنداش وليش. هلا فرجيكي بس اخلص يلا انا متحمسه صراحه. البرايمر. احس ان بشرتها صدق ردت حيويتها، شنها ترطبت كثير، يعني بتحسي فرق عن جد. أي. حتى اللمسه صدق. سو نايس. انزين الحين اي فاونديشن راح تستخدم؟ فيت مي مات اند بورلس. انا بالنسبه لي صراحه سوبر ستاي، بس ليش استخدمت فيت مي؟ انا بحب فيت مي مات اند بورلس عشان خفيف بس فيه تغطيه وبنفس الوقت فلولس فينش. حلو. يعني عن جد بين كثير سموث. اوكي رح اخذ الدرجه 220. حط شوي. وبنات لا تطفون تغطيتها بالفاونديشن، صدق ترى انا حيل احب تغطيتك بالفاونديشن. يحطوا شويه بس يغطي. شوفي السر هو تبلشي بطبقات كثير كثير خفيفه. بالضبط. فبدكم وعلى فكره ترى هذه الطريقه حتى تنفع حق البنات اللي خططوا وياهم الفاونديشن. فكل ما قللتوا كل ما قلت التخطيطه، كل ما قللتوا كل ما قل مثلا مظهر الحب بالوجه. اكيد. لان دائما اسمع في بنات يقولون احنا نحب بشرتنا اكثر بدون فاونديشن، من نحط تطلع كل عيوب. يمكن لانكم تستخدمون طبقات زياده على اللزوم. يعني هذا الفاونديشن اللي ضل وشو اللي ما بدي اياه بضل على الفرشاه. يعني رح ابلش باللي هون. يلا انا حدي راح اتعلم، حدي شي راح اسوي. حبيت التغطية صراحة، يعني قطعة من الوجه كلش ولا كأنه فاونديشن. واللي حبيت انه حتى صدق ما في مسام، ما في مسام. اتوقع من الفاونديشن وهم طريقة البلندنج. اكيد. استعملنا طبقه كثير خفيفه وهذا الشيء حلو مع المسام. وعلى فكرة اصلا فيت مي ترى هو مخصص بعد حق تغطية المسام. والحين شنو راح تستخدم بعد؟ هلا بدي استعمل الماستر كونتور ستيك. انا هذا حبيته. انا كمان. فبدي اعمل كونتور بنفس الوقت اعمل برونز. حلو.
احب درجه البني اللي فيه صدق درجه كونتور. عشان عن جد بتلاقيه كونتور وبرونز بنفس الوقت اذا بدك تعملي برونز كمان، بالضبط. فعشان الفاونديشن ما يبين كتير طبقه واحده. تمام. والحين مع ثاني اكثر شيء متشوقت له، تدري شنو؟ كونسيلر. يس والله انا كمان كثير بحب الكونسيلر. يس بنات لازم تركزون فقره الكونسيلر مع هنداش. وبعد راح تشوفون شلون راح يغطي العروج والهالات عند لانا. انا افضل شيء عندي الكونسيلر عن جد، والانستنت ايج ريوايند. تدرون شنو قال لي is مساء؟ my favorite. يس كذا مساء مو قاعدين نصور، فقلت له شنو اكثر شيء تحبه من ميبلين؟ قال لي انستنت ايج ريوايند. صراحة حبيت تغطية الكونسيلر. قاعد افضل تشوفون كونسيلر بنات؟ عندي كثير حلو هالكونسيلر. في بنات دائما عبالهم انه لازم اخذ الكونسيلر الفلاني عشان اقدر اغطي هالاتي، بس النتيجة قدامكم. هلا بدنا نعمل الحواجب بس شوي، عشان لانا ما شاء الله حواجبها كثير. وعلى فكرة كتير ترى حلوين. في بنات عبالهم ان لان حواجبي سماك، يعني البنية تقول ان حواجب سماك فما اعرف ارسمهم، واللي ما عندهم حواجب يقولون انتوا ليش تسوون توتوريال حق الحواجب السماك؟ انا بس بعرف. الحواجب السماك تحتاج توتوريال، فتابعوا الحين شلون راح يرسم الحواجب السماك. رح استعمل براو بريسايز بنسل عشان لانا حواجبها ما شاء الله كثير تخان، وبدي قلم يكون كثير رفيع عشان بس اغطي هون الفراغات اللي بدي اغطيها. بالضبط. الحين بعد ما عبيت الفراغات بالحواجب، حبيت صراحة شكل الحواجب مو بلكي وكذي، يعني نفس شكل حواجبها بالضبط. بس عملناهم ترتيب رتبناهم. تعبئة الفراغات بالضبط. انزين الحين شنو راح تسوي بعدين؟ بعدين بدنا نبلش بالاي شادو. اوكي هلا رح استعمل الليمونيد كريز اي شادو باليت، ومش قلنا بدي اركز على لون واحد تقريبا، يس. رح اركز على هذا اللون شوجر كوتد. صراحة اللون خطير حلو عن جد. واي بنات والله، يعني يا رب يكون طالع وياكم نفس ما انا اشوفه. اكيد طالع، اذا طالع خلص طالع. صدق والله. هي جفنها شويه دهني، فلما نحط الشادو على طول لقط اللون مسك. طلع بهالطريقه. حيل حبيته. انزين الحين شنو راح نستخدم؟ ماسكارا. اي ماسكارا راح تستخدم؟ رح استعمل إيه. التوتال تمتيشن ماسكارا. هذه حلوه. انزين ابيك تشم ريحتها، هذه لازم نفاجئ فيها ضيوفنا. شنو ريحتها؟ ريحتها حلوه بس ما بعرف شو ريحتها. كوكونات. كوكونات، كنت اقول فانيلا. لا صدق ريحتها كوكونات. عجيبه. طبعا ليش ريحتها جوز الهند؟ لان هي مستخلصه من جوز الهند، او غير كذي راح تلاحظ ان الفورمولا مالتها كريميه. شكله باي ذا واي شكله كثير كريمي. بلا صح. فراح تشوف الحين لما تبني اكثر من طبقه ما راح تتكسر الرموش، وطريقتها عرفت شلون تتجمع. راح تعجبك.
شوفوا بنات البموش، انا صراحه بس ما راح اعلق خلاص. كافي عليك هنداش، قاعد تصير مغرور، راسك يكبر علينا وما تطلع من الباب. لا صراحه حبيت. شوفوا بنات، والله انا دائما اؤمن ان المهاره اهم من كل شيء، فما شاء الله مهاره هنداش مع البرودكت العجيبه اللي نفس هذه راح تطلع لكم النتيجه هذه، انا متاكده. هل حبيت؟ انزين الحين شنو راح تستخدم؟ هلا بدنا نحط شويه هايلايت. اوكي هلا كهايلايتر رح استعمل الماستر برونز باليت وفيها هايلايت. عاد تصدق ولا مره جربت استخدم الهايلايت الماضي؟ شفت هذا الهايلايت وكثير رح يلبق علينا. اوكي هلا خلصت الهايلايت ورح اخذ من نفس الباليت البرونز شيد البرونزر واستعمله كبرونزر وكبلاش كمان بنفس الوقت. لانه صدق لما احس ما ادري، وانت قول لي، لما احط حمرة ما احب اكثر البلاشر. صح، لازم كل شيء يكون شوي خفيف بالضبط عشان الحمرة عن جد قويه، حتى مع الاي شادو. اكزاكتلي اكيد. يلا انزين الحين الحين اخر شيء الليبستيك. يس، احس أهم شيء. الليبستيك هو بالضبط، وبالاخص لما يكون احمر كذي ستيتمنت، احس هو اللي راح يربط كل شيء مع بعض. اكيد هلا اللوك راح يتغير، بس مش راح يتغير كثير، بس أي. عن جد بتشوفوا هلا مع الليبستيك واو شو راح يصير. هلا رح اخذ السوبر ستي مات انك باللون بايونير، هو الاحمر. يس عجيب. صراحة حيل حبيت اللوك اللي طلع. شكرا على تواجدك ويانا. شكرا لجين، استفدت منك واجد، اتمنى بعد البنات استفادوا كثر ما انا استفدت. زين بس ابي اذكركم بنات بسؤال الحلقه، هو شنو المنتجات اللي استخدمها هنداش عشان يرسم فيها الفيس شارت؟ حيل سهلين، هم 3 منتجات تذكرون تحت. زين وبس شي خلصنا. شكرا لجين، شكرا لتواجدك ويانا، كثير انبسطت، كثير انبسطت. شكرا بنات، شكرا هنداش، نشوفكم ان شاء الله بالحلقه الجايه. باي.